بيتي فور العيد صار جاهز بأبسط وأطيب طريقة، جربوها وكل عام وانتم بألف خير. رح أخفق الزبدة مع السكر البودرة، فانيلا، وهيك صاروا كريمي. رح احط البيض، حليب البودرة، طحين اللوز، baking powder. رح اضيف طحين بالتدريج واخلط شوي شوي. وهيك العجينة صارت جاهزة معي. رح احطها بال piping bag وابدأ بالتشكيل. وهيك صاروا جاهزين على الفرن. شوفوا لي على هالمنظر، هي بعد ما طلعت من الفرن ما اخذت وقت طويل. شوفوا لي، شوفوا لي مثل الذهب، الريحة بتجنن يا جماعة. لازم نخليها تبرد على الاخر بالصينية، ما نحركها. شيء بشهي صراحة، يا عيني يا عيني يا عيني. لازم تسووها وتخبروني. رح نبدأ نحشي حبات البيتي فور، اما بالشوكليت او بالمربى حسب الرغبة. نطبقهم كل ثنتين على بعض بالشكل هاي. بعد ما حشيناهم رح نغطسهم بالشوكليت الابيض او ال chocolate ال dark ونزينهم بهاي الشكل. فرجيكم كيف شكلها وهي عم بتفت، يعني بتشهي. لازم تجربوها وتعطوني رأيكم.